البنوتات، السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد الكيكه زوينه. هاد الكيكه سميتها الكيكه ديال الحامض مع الفراوله. تقدروا تديروها من يعني بغيتوش ديروا الفراوله كديروا داك التوت البري، كتجي زوينة البنات. يلا ما نعطلكم، دوزوا المقادير. الغزالات، هنا عندي جوج كيسان ديال ال force، عندي كاس تقريبا ديال شي 3 المعالق ديال الزبادي دانون مسوس، عندي ثلاثة البيضات، شوية ديال الفانيلا، خمارة وحده، بشرت هنايا الحامض، معلقه كبيره، عندي كاس ديال السكر. هنا البنات انا ما عنديش توت، درت الفراوله، وعندي كاس من الزيت. نبداو على بركة الله. الغزالات، غادي ندير السكر هو الاول. ندير البيض، هانتوما الغزالات. دابا غادي نديرو ال force، الغزالات. انا زدت واحد نص كاس ديال ال force. صافي البنات، هانتوما شوفوا انا درت ال moule ديالي، درتو بشوية ديال الزبدة وشوية ديال ال force، وشعلت الفران على درجه الحرارة 100 و 180. طيب من التحت وبعد نشعل عليها الفوق. نبدا غزالات، واحد شوية ديال غزالات، واحد شوية ديال ال fraise قضية. الغزالات، انا زينتها دابا بحال هكا بقطعه ديال ال fraise. صافي، وغادي نخشيها في الفران لمدة تقريبا نص ساعة حتى الساعة الا ربع، ونرجع لكم البنات. غزالات، هي سالات الكيكه. بالنسبة للسميه ديال هذه الكيكه، سميتها الكيكه ديال الحامض المبشور مع ال fraise، كتجي زوينة، وتقدروا بنات ديروها بلاصة الفراوله ديروا التوت البري، كتجي زوينة البنات. الغزالات، شوفوا كيفاش دايرة، ساهله، وما يعني ساعة الا ربع حتى نص ساعة، ما كتاخذش الوقت بزاف. جربوها البنات وردوا عليا الخبر. كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينة بحالكم، شكرا لكم البنات الغزالات. دابا نقطع معكم واحد شوية. هانتوما الغزالات، هاهي كيفاش دايرة من الداخل، كتجي بنينه البنات. تبرد ان شاء الله وقدموها مع عصير، مع القهوة، مع اتاي، اي حاجة بغيتوها. كنشكركم بزاف البنات، مع السلامة.